سميراتش، قاذفة الموت الروسية التي تهدد بحرق أكبر مدن أوروبا في نصف دقيقة فقط. يبدو أن الغزو الروسي لأوكرانيا أخذ أبعاداً جديدة ورسم شكلاً آخر من أشكال الصراع القديم الجديد بين المحور الذي تقوده روسيا ومعها كوريا الشمالية والصين وعدة دويلات آسيوية أخرى، وبين المحور الغربي الذي تقوده الولايات المتحدة الأمريكية ودول حلف شمال الأطلسي الناتو. حرب عالمية ثالثة بالوكالة، من الضفة الأولى روسيا التي سخرت كافة جيوشها وقواتها وصناعاتها العسكرية لغزو أوكرانيا، ومن الضفة الأخرى تشكل حلف داعمين على رأسه أمريكا وبريطانيا وفرنسا وألمانيا والعديد من الدول الأوروبية يقدمون كل ما يلزم لأوكرانيا لوقف الزحف الروسي ومجابهة كل سلاح بمثيله أو بأفضل منه. راجمة سميراتش BM-30، الدرع الصاروخي للقوات البرية الروسية، والذراع الطويلة الضاربة التي ما إن تتسلط على معسكر أو مدينة حتى تصبح أثراً بعد عين، وبلا أي شك فهي الراجمة الأكثر فتكاً حول العالم. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو القدرات القتالية والمواصفات العامة للقاذفة الأرضية سميراتش ودورها في الحرب الأوكرانية. القدرات القتالية. من الإجحاف أن تكون سميراتش في فئة الراجمات وليس القاذفات الأرضية، ذلك بالنظر إلى نوع وحجم ومدى الذخائر المستخدمة فيها. قطر الصاروخ الواحد يبلغ 300 ملم، في حين تختلف أنظمة الدفع ونوع الرؤوس الحربية وأنظمة التوجيه، بينما يتراوح مدى الذخائر بين 80 كيلومترا و130 كيلومتر بحسب نوعها. وتنقسم الذخائر إلى عدة أنواع سنذكرها بالتتالي من الأكثر شيوعاً واستخداماً حتى الأقل. صواريخ M55S الحرارية، يبلغ وزن الرأس الحربي للصاروخ 245 كيلوغراما، وباستطاعته توليد انفجار بقوة 50 كيلوطن. هذا النوع من الذخائر مخصص لتدمير المباني الضخمة ذات الخرسانة المسلحة وتدمير شبكات الأنفاق والملاجئ ومباني القيادة العسكرية وحظائر طائرات. يعمل الصاروخ بالدفع الجاف ويبلغ أقصى مدى له 105 كيلومترات. يليها صواريخ M55K، والتي يحمل الرأس الحربي فيها حاضنة قنابل عنقودية مضادة للأفراد ومركبات المشاة الغير مصفحة. تحوي القاذفة 96 قنبلة عنقودية تزن كل واحدة منها 1.75 كيلوغراما، وهي قنبلة محشوة بمئات الكرات المعدنية التي تتطاير في كل الاتجاهات لحظة انفجار القنبلة. يمكن لهذا النوع من الذخائر تغطية مساحة 2800 متر مربع. أما صواريخ M528 و M55K5 و M55F فتستخدم حاضنات مماثلة مملوءة بقنابل الفوسفور الأبيض وقنابل النابالم الحارق والقنابل الانشطارية. ويتسبب صاروخ واحد محمل بهذه الذخائر بارتكاب مجازر مروعة في حال استهدف تجمعات سكنية مدنية. أما عن مدى هذه الصواريخ فيبلغ 125 كيلومتراً. وأخيراً صواريخ M55K1 و M55K4، والتي تحمل الرؤوس الحربية فيها عدد 15 قذيفة ذكية باحثة عن المدرعات. يتم استخدام هذه الصواريخ في قصف معسكرات الأعداء وخطوط التماس وخطوط الإمداد. وتتكفل القذائف المنزلقة من الرأس الحربي بتتبع الأهداف ذات الكتلة المعدنية الضخمة وتدميرها. وتميزت هذه الذخائر بدقتها في تحقيق الإصابة بمعدل خطأ لا يتجاوز 4 من أصل 15 مقذوفاً. وجميع الذخائر المستخدمة في القاذفة سميراتش يوجد منها نسخ تكتيكية يتم توجيهها عبر الأقمار الصناعية وأنظمة الملاحة العالمية. تلك النسخ يتم دفعها بواسطة محركات تعمل بالوقود الصلب ويصل مداها إلى 220 كيلومتراً، مخصصة لضرب أهداف استراتيجية في العمق وخلف الخطوط الدفاعية للعدو. المواصفات العامة.
يبلغ طول سميريتش 12 مترا وعرضها 3 أمتار وارتفاعها 3.1 متر، ويبلغ وزن العربة والقاذفة المؤلفة من 12 أنبوبا مع الذخائر والوقود 44 طنا. أما العربة فهي من طراز باز MZKT 793 ثمانية الدفع، يمكنها السير بسرعة 90 كيلومترا في الساعة على الطرق الممهدة، وبسرعة 55 كيلومترا في الساعة في المناطق الوعرة، ويبلغ نطاق عملياتها 700 كيلومتر دون الحاجة للتزود بالوقود. ولا تحمل العربة أي صواريخ إضافية سوى الصواريخ المذخرة داخل الأنابيب، مما يتطلب مرافقة شاحنة أو أكثر لنقل الذخائر. أما الطاقم فهو مؤلف من 6 أفراد، هم أمير المدفعية والسائق والمسدد و3 أفراد من فرق الصواريخ، ويتعاون أفراد الطاقم جميعهم في حل المشاكل الفنية وحل معادلات التسديد والرمي والتحميل. تحتاج سميريتش إلى 6 دقائق لتذخير المنظومة، وإلى 3 دقائق للانتقال من حالة الاستقرار أو التنقل إلى حالة الرمي، وتحتاج فقط إلى 38 ثانية لإطلاق 12 صاروخاً. أنظمة التسديد. تستخدم سميريتش نظامي تسديد. الأول ميكانيكي يحتاج إلى نظم بصري تتم موازنته عبر محور من 3 نقاط بالإضافة إلى بوصلة مليمترية ومزواة لقياس الميلان. وبهذه الحالة سيكون على المسدد حل نشرة جوية وبعض المعادلات الحسابية التي تؤخذ بعين الاعتبار: سرعة الصاروخ وسرعة دوران الكرة الأرضية ومعدل دورات الصاروخ حول محوره. وباستخدام هذا النظام يحتاج الطاقم إلى 9 دقائق للتوجيه والتسديد والإطلاق و6 دقائق لإعادة التذخير. أما النظام الثاني فهو نظام إلكتروني يقوم كمبيوتر خاص مدمج بالعربة وموصول به مستشعرات عديدة بتلقي بيانات الموقع التي تربط فيه القاذفة وبيانات الموقع المستهدف، ويقوم بشكل تلقائي بتوجيه القاذفة نحو هدفها في 3 دقائق. وعادة ما يكون هذا النظام أكثر دقة في التصويب، خصيصا مع استخدام الصواريخ الموجهة التي تطابق معلومات الصاروخ مع معلومات كمبيوتر المنصة لتحقيق أفضل إصابة. يعمل النظام الثاني عبر الربط مع الطائرات التجسسية الروسية التي تستكشف مواقع العدو وتعطي إحداثيات الأهداف لكمبيوتر العربة مباشرة، والذي يقوم بدوره بتوجيه النيران إلى الهدف. ومع استخدام الطائرات المسيرة إلى جانب سميريتش أصبحت رمايتها الصاروخية أكثر دقة، وتصحيح أخطاء الرمي أصبحت أكثر سرعة. الحرب الأوكرانية والتاريخ التشغيلي. منذ بداية الغزو الروسي لأوكرانيا أواخر فبراير شباط من العام الجاري، كانت القاذفة سميريتش رفيقة القوات البرية الروسية في كل قطاعات المعركة. وبحسب مقاطع فيديو بثتها وزارة الدفاع ملتقطة من طائرات التجسس أورلان أو، فقد تمكنت سميريتش من تدمير معسكرات للقوات الأوكرانية وتجمعات لمركبات عسكرية وأنظمة دفاع جوي، منها بطارية صواريخ S-300 ومجموعات رادار. ولو أردنا أن نطلق حكما على أداء سميريتش في الحرب الأوكرانية من خلال تلك المقاطع المصورة، فيمكن القول بأنها مذهلة من حيث القدرة التدميرية وسرعة الاستجابة للأهداف الطارئة، وأكثر ما يثير الإعجاب فيها الدقة العالية، حيث لم تتجاوز نسبة الخطأ على مسافة 90 كيلومترا أكثر من 10 أمتار. ولم يكن حضورها في أوكرانيا حديث العهد، فقد كانت جزءاً أساسياً من المنظومة الصاروخية الروسية خلال اجتياح شبه جزيرة القرم وإقليم دونباس في العام 2014. وقبل ذلك زودت روسيا براجمات سميريتش ميليشيا الفرقة 25 المحلية السورية التابعة لروسيا، واستخدمتها في قصف معاقل فصائل الثورة السورية على جبهات إدلب وحما وحلب في الفترة الممتدة بين عامي 2017 و2020. واستخدمتها إرمينيا في الفترة ذاتها في مواجهة القوات التركية والأذربيجانية التي سيطرت على إقليم قرباخ الأذري أواخر العام 2020. كما لعبت دورا أساسيا في حرب شيشان الثانية عام 1999، حيث قصفت روسيا بآلاف الصواريخ المجموعات الشيشانية في مرتفعات القوقاز. وأنت عزيزي المشاهد، ما تقييمك لقدرات القاذفة سميريتش؟ وشاركنا باسم قاذفة منافسة لها.